بلاد الهنا وبلاد الاستقرار، اللهم لك الحمد. الله يرحم عليها يونس ديال بني ملال. من هذا المنبر تنبغي نحيي المغاربة كلهم، les Marocains du monde là où ils sont. الحمد لله. من هذا المنبر، from this stage، تنبغي نسخط على داك الخونة والمرتزقه والزنادقه. حنا الحمد لله فدائيين ومناضلين للمملكة المغربيه. الناس les supporters ديالنا والناس اللي معانا الحمد لله كلهم فدائيين الله بالروح وبالدم. حنا تنديروا الفداء للمملكة المغربية والوطن المغربي والرايه المغربية والرايه والنجمه المغربية والرايه الحمراء والخضراء. الله ينصرها وينصر المملكة المغربية وينصر سيدنا. نعم سيدي، تبارك الله عليكم وتبارك الله على المغاربة ديالنا. امصاب كان شي واحد المنظر ديال داك خيي عزوز هو وصاحبو طارق ياسين. طارق ياسين جاي تيتعرض لعزوز صاحبو جموش الخصيم ديالو، حيت طارق ياسين هو الشباب ديال عزوز، وعزوز هو الخصيم ديال طارق ياسين. جايب له الورد، اما داكشي معيق. الله يسخط عليكم، الله يعطي لدين امكم الفنا، الله يعطي لدين امكم السخط، يطلع لكم السما ويهبط لكم، يهبط لكم السما ويطلع لكم من الارض تغطاو به. ديال امكم داكشي معيق بزاف. التزوميل، التزوميل بالشواهد خارجين ديال امهم الجامعة ديال الزوامل. الله على داكشي الا مشى جايب له الورد تيفرح به، تيفرح به تما. جالسين ديال امهم تيخرجوا الهضرة وتيخسروا الهضره. اربعة الزوامل حسب ديال امهم بوحدهم تيعرفوا يخسروا الهضره. هذاك الزامل ديال طارق عزيز، داك القو، داك الطريق ياسين، داك القواد تيقول العزوز الزامل صاحبو اللي تيحويه، اللي تيتقلبوا هو وياه، حيت جا دابا عنده فرحانين حيت تيتقلبوا دوزوا ال week-end ديال الزوامل بيناتهم. الله يحرق دين امكم الكلب. خاصك تشوف داك الزامل ديال طارق، داك طارق ياسين غادي دير مو عنده الترمه بحال البرمة وهاد القحبه ترمتو كبيرة واسعه. الله يحرق دين امك الكلب اكبر الزوامل، باينة فيك، باينة فيك طايحة في دين امك. من انت ولد القحبه داير هكاك والترمه عندك كبيرة يا ولد القحبه، ترمه البرمه. وعزوز ولد القحبه عنده المقدمة والمؤخره. المقدمة هي كرش الحرام ولد القحبه قال لك، والمؤخره مؤخره هي التلاوه، تلاوة الكر ديالك، الطيز ديالك ولد القحبه. الله يحرق دين باباك الكلب، انت تعيب على سيادك العورة الدهص الزمن اللي ودك بعد تصحي la vie ديالك. ابدا تهضر مع الناس جالسة تتهضر وتتخرج دين امك العيب في سيادك. الله يحرق دين باباك الكلب العور الدهص دين امك. سير الحول بعدا داك النهار جالسة تزبط علينا وتتبين البوادر ديالك. مجلود مع كرك يا ولد القحبه. الله الا حشومه، حشومه وعار تعري انت تزبط على عباد الله وانت مجلود مع كرك هكاك تتبين البوادر ديالك. من البوادر عند دين امك؟ تشقفتي وساليتي يا ولد القحبه يا المشقف. ساليتي مع كرك المشقف وتسالى امرك الزامل نهائيا. شنو انت مشقف وانت تعري تزبط؟ زعما تيحسب مازال فيك 20 عام، مازال زبي القلاوي على عينك. ساليتي الزامل اللي ولدك يا الشارف يا الهارف يا ولد القحبه، يا ولد القحبه يا الشقيف. تشقفتي مع كرك وساليتي وجمعتي وطويتي، surtout من عريتي زبط داك النهار وجلستي على الكرسي، جلستي على الكرسي، جلستي عليه. نهار فين جلستي عليه؟ خاصك انت بان الناس الاحزاب كلها ils sont pas qualifiés، ils ont pas des informations، des renseignements sur les élections et sur la politique. ناس ما مأهلاش تكون ما عندهمش أهل تأهيلات سياسية. اصل الزمن اللي ودك على بزاف عليك. الاحزاب السياسية ديال المغرب كل الناس كلها قارين، الناس كلها بالدكتوراه ديالها، الناس كلها بالماستر ديالها، الناس كلها ب les licences ديالها وقارين. حساب ديال امك انت قريتي جوج الحروف، حسابك الناس راه ما قاريش. المغاربة راه قارين حسن من ديال امك انت. انت يا امي وهمجي وهماجي بثلاثه، امي analphabète ديال امك. خصك تدخل لمحاربة الامية الزامل ولد القحبه. انت ما يقبلوكش محاربة الاميه. سير شي محاربة الابوية ديال الزوامل بحالك. الله يحرق دين باباك الكلب القواد. ما لا ما قلت لك الناس ما مأهلينش. المغاربة ما يستحقوش الديمقراطيه. الناس المغاربة راهم عايشين في الديمقراطية من 1956، من قبل الاستقلال وما عايشين في الديمقراطيه. الله يحرق الدين باباك الكلب. تندخلوا فوق ما بغينا وتنخرجوا فوق ما بغينا وتلبسوا كيف ما بغينا وتناكلوا كيف ما بغينا وتنهضروا كيف ما بغينا. الحمد لله، اللهم لك. الحرية الزمن راه عندها حدود. الحريه، la liberté elle a des limites. La liberté d'une personne s'arrête lorsque la liberté de l'autre personne commence. الا كنتي ما كنتيش عارفه الزمن. Our freedom stops when the other freedom starts and begins. يحرق الدين ضمكم الكلب الربعه الزوامل. سب الدين ضمك انت وداك الزمن اللي معاك اللي تتقلب معاه. لا، المغاربة ما يستحقوش الديمقراطيه. حنا عايشين في الديمقراطيه. بلاد دين ضمك الكلب الزامل، الله يحرق دين باباك الكلب. علاش نسبك الزامل؟ انت تسبنا، انت القواد. احنا معاك، تنتعاملوا معاك باللغة ديالك، باللغة ديالك وبالخساره ديالك. La même chose, give and receive, give and receive, receive and give. والله الا ما عجبكمش شحال تشربوا البحر. الا ما عجبكش شحال دير مك تشرب انت بوخراربه الزامل اللي تيقلبوا فيه الخرا الناس والعذرات عباد الله. ما عجبكمش شحال تشربوا البحر، اش شرب ديال امك بوخرارب، وشرب ديال امك وتسبو، وشرب ديال امك الويدان اللي يكبروا فيهم العذراء او القحبه وعطاره اللي فيهم عطاره. شربها الزامل انت، الله يحرق دين امك الكلب. شربوا، الله يحرق الدين المعبد ديال دين امك القواده الزامل. تتقلب انت وياه، جايب لك الورد باش تعرف كركم زوامل بجوج وطايحه فيكم الزوامل. تتمشي، راهم شافوكم الناس في ال Pride Parade، اولاد القحبه، شافوكم في la parade de la fierté ديال لوس انجلوس انت وصاحبك، surtout داك الزمل داك طارق ياسين، داير العكار والمكياج وملوز ولابس البيكيني، ولا ماشي البيكيني، سميت دير مو داك string مجبد على طيزو، وراك في ال camion déguisé. شافوا الناس مصور الزمن اللي ولدو هذاك دين مو في ال Pride Parade، داك la parade اللي عندهم فيها الشعار ديالهم ديال rainbow، يا ولد القحبه، ديال l'arc-en-ciel عندهم، وهاز ال drapeau د l'arc-en-ciel هو في la parade de la fierté ديال الزوامل، the gay parade هو فيها. شافوا الناس مصور داك الزامل اللي تتحوي انت وتيحويك، بجوج بكم تتحواو. الا حويتي راه تيحويك automatiquement، بجوج بكم القواده، تتمصلو تيمصلك بحال الافلام ديال البورنو. داير انت وياه، جايبك الورد، حوال بك راسك راسو وتي vibrer عليك، تي vibrer عليك باش تعرفوا تيموت عليك، تيحبك، طايح معاك. الله داكشي معايق كاع باين، واري واري انت وياه. الله يحفظ على دين امكم الكلب، اربعة الزوامل، اربعة القواده. الله الا بجوج بكم فيكم الفارة، الله الا مخيرة هادي. الله الا فيكم ماشي الفارة انت وياه، فيكم الطوبه انت وياه. الا اليوم بان عيبكم دين امكم، بان عيبك انت وياه. سبحان الله العظيم، في ذاك المطار، l'aéroport ديال اورلاندو ديال فلوريدا، انت وياه بان عيبكم بجوج بكم. الله يهدي امكم، الى ربي لا فضح بكم بجوج. باينة في هذاك غادي بداك الترمه تتململ وتيلوزها بحال شي قحبه، بحال شي قحبه. القحبه احسن منه بعدا من السوره. ما هو لابس داك الشرط وتيلوز في داك وعنده les hanches كبار. باين قحبه، باينة طايحة فيه. معايق داك القلاوي، داكشي ما تيتنفخ دير مو بالحوايه. حرق ديال امك الكلب. وانت الزامل عاوتاني تتحوال به حيت هو الشباب ديالك، الشباب ديالك. انت pédéraste بعدا، تيتسماو des pédérastes بالفرنساويه، هما ديك les vieux qui ont un jeune et qui baisent un jeune garçon. You child molester motherfucker, pédophile. انت هو ال pédophile، انت وياه بيدوفيليا عايشينها انت وياه الزمل، وتيحويك وانت تتحويه. يا حرق دين باباكم الكلب. Fuck you and fuck yourself and fuck the fucking fuck, okay? Fuck you motherfuckers، بجوج بكم يا الزوامل، جوج بكم، fucking queers, you and your friend. Fuck you to death, motherfucker.